تناولنا سابقا أهم أسباب كثرة التبول بشكل سريع. نتناول هنا الموضوع بتفصيل أكثر، ونذكركم أن تشتركوا في قناة إفادة حتى تصلكم معلومات مفيدة. التبول المتكرر يعني وجود الرغبة في إخراج البول أكثر من المعتاد، حيث يمكن أن يعطل الروتين اليومي العادي ويقاطع النوم، ويمكن أن يكون علامة على وجود حالة طبية كامنة. كثير من الناس يتعايشون مع التبول المتكرر، وكثرة التبول هو عندما يفرز الواحد أكثر من 3 لترات في اليوم من البول. غالبا ما يكون هناك سبب بسيط يمكن علاجه. ملاحظة: كثرة التبول تختلف عن سلس البول. كثرة التبول هي كثرة الشعور بالرغبة بالذهاب للحمام للتبول، أما سلس البول فهو الخروج الغير إرادي للبول. في بعض الأحيان يمكن أن يشير التبول المتكرر إلى حالة أكثر خطورة. يمكن أن يؤدي التعرف المبكر على المشكلة إلى معالجة فعالة في الوقت المناسب ومنع حدوث مضاعفات. حقائق سريعة عن التبول المتكرر: أغلب الناس تتبول من 6 إلى 7 مرات في اليوم. أكثر من ذلك يسمى تبول متكرر، ولكن الأمر يختلف من شخص لآخر. يعتبر كثرة التبول شيء طبيعي، إلا إذا بدأ يؤثر على الحياة اليومية، هنا يعتبر مشكلة. كثرة التبول غالبا يتم علاجه بالتمارين، لكن إذا كان هناك مرض كان يسبب كثرة التبول، هنا يجب الاهتمام بهذا المرض مثل مرض السكري. ما هو التبول؟ التبول هو طريقة الجسم لإخراج النفايات السائلة التي تنتج من العمليات المختلفة بالجسم. يحتوي البول على الماء وحامض اليوريك واليوريا والسموم والنفايات التي تمت تصفيتها من داخل الجسم، وتلعب الكلى دورا رئيسيا في هذه العملية. يتجمع البول في المثانة ويبقى حتى يصل إلى نقطة معينة، عندها تأتي الحاجة إلى التبول ويتم طرد البول في هذه المرحلة. معظم الناس يذهبون إلى الطبيب فقط عندما يشعرون بعدم الارتياح بسبب التبول المتكرر، والأطفال أيضا لديهم مثانة أصغر، لذا من الطبيعي بالنسبة لهم التبول بشكل أكثر تكرارا. الأسباب المحتملة: التبول هو عملية معقدة تدخل فيها عدة أنظمة بالجسم. يمكن لأي تغيير في هذه الأنظمة أن يجعل الجهاز البولي أكثر نشاطا. توجد أسباب لها علاقة بنمط الحياة مثل شرب الكثير من السوائل، خاصة إذا كانت تحتوي على الكافيين، وأسباب لها علاقة بمشكلة في الكلى أو الحالب أو مشاكل المثانة أو حالة طبية أخرى مثل مرض السكري أو السكري الكاذب أو الحمل أو مشاكل البروستات. وتوجد أسباب أخرى مثل القلق، الأدوية المضرة للبول، الأطعمة والمشروبات التي تعمل على إدرار البول مثل القهوة والبقدونس، السكتة الدماغية وغيرها من حالات الدماغ أو الجهاز العصبي. التهاب المسالك البولية، وجود ورم أو كتلة في منطقة الحوض، التهاب جدار المثانة، متلازمة فرط نشاط المثانة والتي تسبب تقلصات المثانة اللا إرادية وتؤدي إلى الشعور المفاجئ للتبول، سرطان المثانة، سلس البول، حصى المثانة وحصى الكلى، ضيق الإحليل، العلاج الإشعاعي للسرطان في منطقة الحوض، التهاب القولون حيث تتكون حويصلات صغيرة منتفخة في جدار الأمعاء الغليظة، المرض الجنسي مثل الكلاميديا. الأعراض الأساسي هو كثرة الإحساس بالحاجة إلى الذهاب للمرحاض من أجل التبول، لكن إذا صاحبته أعراض أخرى هنا ربما يدل على وجود حالة مرضية أكثر جدية، مثل تقطع النوم المتكرر للتبول يعتبر علامة على مرض السكري الكاذب أو داء السكري. إذا صاحبت كثرة التبول الأعراض التالية فإنه يستدعي الاهتمام والذهاب للطبيب. الألم وعدم الراحة أثناء التبول، وجود دم أو لون غير عادي للبول مثل اللون الوردي أو البني أو الأحمر، فقدان السيطرة على المثانة حيث يبدأ البول يخرج لوحده، صعوبة التبول رغم وجود الرغبة، خروج إفرازات من الأعضاء التناسلية، زيادة في الشهية والعطش، حمى أو قشعريرة، غثيان أو قيء، ألم أسفل الظهر أو ألم بالخصر. كثرة التبول قد يدل أيضا على التهاب الكلى، والمشكلة هنا
أن عدم علاج التهاب الكلى لفترة طويلة يتحول إلى مرض مزمن، بالإضافة إلى أن البكتيريا المسببة لالتهاب الكلى قد تصل إلى مجرى الدم وتنتقل إلى عضو آخر في الجسم، وهذا قد يشكل خطر يهدد الحياة. التشخيص: سوف يقوم الطبيب بمراجعة التاريخ الصحي للمريض إذا توفى، وسوف يقوم بمراجعة أي فحوصات أو تحاليل قام بها المريض سابقا، وسوف يسأله عن عدد مرات الذهاب للتبول، وعن ما إذا كانت هناك أعراض أخرى تصاحب ذلك. كما يمكن أن يسأل الطبيب عن ما يلي: الأدوية التي يستخدمها المريض الآن، مقدار السوائل التي يشربها في اليوم، عن أي تغيير في لون أو رائحة أو كثافة البول، كم مقدار القهوة والشاي الذي يستهلكه في اليوم. قد يطلب الطبيب إجراء بعض الفحوصات مثل تحليل البول لمعرفة أي شيء غير طبيعي في البول، موجات صوتية للكلى، أشعة سينية لمنطقة الحوض، اختبار عصبي، تحليل للكشف عن الأمراض المنقولة جنسيا. يمكن أن يتم إحالة الرجال إلى عيادة المسالك البولية، والنساء يتم إحالتهم إلى عيادة أمراض النساء. يمكن أيضا أن يتم عمل فحوصات واختبارات تقييم فعالية المثانة في تخزين وإفراز البول وفحص وظيفة الإحليل. تشمل هذه الاختبارات ما يلي: تسجيل الوقت المستغرق لإنتاج تيار البول، كمية البول التي ينتجها، القدرة على وقف التبول في منتصف عملية التبول، وغيرها من الاختبارات. قد يطلب من المريض التوقف عن بعض الأدوية قبل إجراء هذه الاختبارات، وأن يحضر للعيادة بمثانة ممتلئة بالكامل. العلاج يعتمد على السبب الكامل وراء كثرة التبول. إذا تم تشخيص السبب بداء السكري، فيكون الحل هو إبقاء مستويات السكر في الدم تحت السيطرة. بالنسبة للعدوى البكتيرية للكلى، فيكون الحل الأمثل بالمضادات الحيوية المناسبة ومسكنات الألم. إذا كان السبب هو فرط نشاط المثانة، فيمكن استخدام دواء يسمى مضادات الكولين. هذا الدواء يمنع انقباض عضلات جدار المثانة اللا إرادي من الحدوث. وهناك تدريبات سلوكية قد تساعد على السيطرة على كثرة التبول. تمارين وتدريبات للمثانة. تمارين كيجل هي تمارين يومية منتظمة، غالبا تتم في فترة الحمل. يمكن أن تقوي عضلات الحوض والإحليل والمثانة. للحصول على أفضل النتائج، يقوم المريض بعمل تمارين كيجل من 10 إلى 20 مرة لكل مجموعة 3 مرات باليوم لمدة من 4 إلى 8 أسابيع. تدريب المثانة يشمل التدريب أن يحتفظ الشخص بالبول في المثانة إلى أطول مدة ممكنة. يستمر التدريب من 2 إلى 3 أشهر. مراقبة تناول السوائل. قد يظهر هذا أن شرب السوائل في أوقات معينة هو السبب الرئيسي وراء كثرة التبول. الوقاية: أن تناول نظام غذائي متوازن والحفاظ على أسلوب حياة نشط يمكن أن يساعد في تخفيف إنتاج البول، وهذا قد يعني الحد من تناول الكافيين وقطع الأطعمة التي يمكن أن تثير غضب المثانة أو تعمل كمدر للبول، مثل الشوكولا والأطعمة الغنية بالتوابل والمحليات الاصطناعية. تناول الأطعمة الغنية بالألياف يمكن أن يساعد أيضا على تقليل الإمساك. قد يؤدي ذلك إلى تحسين تدفق البول بشكل غير مباشر عبر مجرى البول، لأن المستقيم المصاب بالإمساك يمكن أن يضغط على المثانة البولية أو الإحليل أو كليهما. شكرا لكم على المتابعة، وشاركوا الفيديو أصدقائكم، واشتركوا في قناة إفادة حتى تصلكم معلومات مفيدة.